الدجاج ديالنا كيتصاب بامراض فيروسيه. من بين هاد الامراض الفيروسيه هو هاد المرض هذا ديال الجهاز التنفسي اللي كيصيب الجهاز التنفسي، اولا كنسميوه حنا بالدارجه العاميه الشخره. القطيع ديالنا كتبقى تسمع فيه واحد الشخره، تيبدا يعطس وتيبان لك القطيع انه تيتنفس من الفم ديالو ماشي من الانف. ديما الدجاج كيبان لك راه حال فمو كيتنفس، دونك راه انت امام فيروس تيصيب الجهاز التنفسي عند الدجاج. شنو هو الحل؟ اذا خاصنا نزربو قبل ما نوليو معرضين لكسور كبيره في القطيع ديالنا، لا قدر الله يتصاب القطيع كامل. اول حاجه كنديرو هي كنعزلو داك الدجاج اللي مريض. زرب على راسك، عزل داك الدجاج اللي مريض، كتعزلو في واحد البليصه وكنمشي كنشري الدواء. كاين اللي تيقول لي كندير الثومه كتصدق، البصله كتصدق. انا متفق معاك، ولكن الطريقه ديال تقديم البصله ولا الثومه راه هي اللي خاطئه، اولا طريقه تقديم الدواء عموما. كاين واحد اخر تيقول لك انا جربت هذا الدواء ما فيش نفع، انا جربت هذا الدواء ما فيش نفع. لا، راه الطريقه ديال تقديم الدواء هي اللي خاطئه. الطريقه ديال تقديم الدواء عزيزي المربي، كنشحف الدجاج، كنحيد ليه الماء حتى كنحس بالدجاج راه شحف صافي خاصو يشرب. كنشد داك الماء ديالي، كناخذ العبار اللي عطاني البيطري، كنخلطو في الماء وكنقدمو ليه يشرب ميم با واحد نص ساعه، وتنحيد داك الدواء تنخويه ونعاود نعطيه الماء طبيعي يشربو. حيت الا خليت داك الدواء في الماء مع الشمس مع الحراره، فداك الدواء هو بحد ذاته تيولي عندي تسمم. يعني انا كنت كنعالج تسمم ديال الفيروس ديال الجهاز التنفسي، غنولي نولي عاطي القطيع ديالي تسمم على مستوى الكبد ولا على مستوى. فلذلك الطريقه ديال التقديم هي اللي خاطئه، وماشي الدواء هو اللي ما تيجيبش النتيجه. فكيف ما قلنا تنشحف الدجاج ديالي، كنحيد ليه الماء حتى كنحس به يشحف، اولا في الصباح بكري مثلا. في الليل كنحيد الماء، في الصباح تنخليهم حتى لديك 10 ولا 11 عاد كنجي كنعطيهم الماء فيه الدواء واحد نص ساعه ونحيدو. ومن الاحسن نحط الماء في الظل باش القطيع ديالي ما يتصابش ليا بامراض اخرى. بالنسبه للطريقه ديال تقديم البصله ولا الثومه، فيستحسن ومن الافضل انها تقدم مشلضه ولوحه لهم ياكلوها هكاك صاينه، فهي كتجيب نتيجه احسن بكثير. نتمنى تكون الفكره وصلت، والله يجيب شفاء للجميع. مازال مواضيع اخرى، ما تنساوش تشتركوا في القناه، ودمتم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم.